ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين صدق الله العظيم. وتقبلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا إله العالمين المنوسرة دا دكتور صاحبان دا مانو شكرا دا كان تقرير أكيد جدا خير وبركة لكن جمال حال في كاربار تنفيذ في مبيع يلا المشرومان دا تبديكي يا أخو سبنا يعبد سيادة كاملة حبيب نسيب مبيع سورة مارا نوري وعلي جهاد يكون تحقنا لحن شفاونا دا خير جمود أمرك يا صفاكي حرف شبه معلومة ظاهرية